بوز لازمة حبيناها ريتوال في السر اللي فيك لا سومين دو ريف اللي تعديها كل كانديدات معنا في الريجنسي تونس أوتيل 5 إتوال حبيناه يكون متنفس للي كانديدات متاعنا بعيد على عالمهم اليومي بمشاكله ومسؤولياته فرصة زادة باش نتلهيو بالكانديدات متاعنا وندلوها ودليل باش تلقاه سمية مع اكيب متميزة في الريجنسي تونس أوتيل وين فما لي ميور سيرفيس وين لوتيلري دو لوكس تاخو تو سان سانس لو رانديفو مود HA هو زادا باساج انكونتورنابل في السر اللي فيك HA هو مفخرة في عالم لابيمون في تونس ديزيكيب من اختصاصات متعددة ومختلفة يخدموا على أوبجيكتيف واحد المود بسوم يساعد الناس الكل لي كومبيتونس توانسة 100% منهم زياد لو ستيليست HA التابع للبيرو دو ستيل متاع البارتنير متاعنا زياد مع مروة باش يعاونوا سمية تتعلم تختار اللي واتيها ويمشي معاها زياد بور اون فوا سمية الكانديدات نتاعنا نتاع الجمعة هذه تعرف المورفولوجي نتاعها دونك اليوم احنا باش نتعداو ديريكتومون للوك اللي باش تختاره لها انت وبيان سور باش تفسر لها او فور اي ميزور شنو هما الحاجات ا ايفيتي وشنو هما الحاجات اللي يلزمها تحطهم اون فالور اكزاكتومون مي باغ كونتر مروه هوني بيان سور هي تعرف المورفولوجي نتاعها مي العباد اللي ما يعرفوش شنو المورفولوجي نتاعها اللي هي سي كلير نيت كو سي لا مورفولوجي اون في دونك كيقولوا اون في ولا اون بيراميد انفيرسي اللي هو معناتها تحس اللينيا نتاع الاكتاف تبدا عرض من البارتي اللوطانيه دونك نمشيو مروه ديريكتومون للوك الاولى Ok, donc صحة صبايا يعطيك صحة شنو رايك؟ اعطيني جست نطلع لك هيدا معاك شوية فوالا باهي دونك سمية هوني جست باش نحكيو زوز حاجات اللي اول حاجه اللي انت بكري ولا حتى نحن كي حكينا اللوطه قلت اللي انت ديما مسنسه تلبس دي جوجينغ تلبس دي ليغينغ ديما تحس روحك يبداو نوار دونك كي تحس روحك اليز وهكا وتحس روحك فيهم باغ كونتر انا الحقيقه جو تروف كو ان بونطالون با ديف ولا ان بونطالون فلير يمشي على الاخر مع المورفولوجي اون في خاطر بلوز موان احنا عندنا فوليوم من الفوق عندنا ماس من الفوق دونك وقت اللي احنا من اللوطه نبنيو شويه ليلوزيون اللي فما فوليوم زاد كيف من اللوطه بلوز موان هكاك تولي لا سيلويت Elle est équilibrée, exactement, Maroua. Alors, Maroua, nous voyons les imprimés qui m'ont dit nous voyons les coquillages. Le style marin, nous voyons à l'autre semaine les Pantone de 2020. قاعدين نشوفوا في التوش نتاع الفيولي نتاع الروج بريك قاعدين نشوفوا زاد كيف الطون نتاع هكا لي غاز معناها والكل في النيونس دونك باش نشوفوا مع الاخر لي كولور هذم في سي فري زيد دايوغ عملوا بداو باللي زاكسيسوار ناخذوا لي بوكل دوغاي لي كوليي وسنين مشاو للحوايج مشاو للحوايج في لي امبريمي كوكياج في الكوكياج نشوفوهم حتى اون ريليف من بعد باللي سوكان باش نشوفوا من بعد برشا حاجات هكا دي فاريونت اخرين دونك قاعدين نشوفوا الديتاي نتاع النوز هذا كيف نحن هوني بارابور معناها لا مورفولوجي اون في احنا ديما نقولوا دو بريفيرونس il faut couvrir les bras il faut plus ou moins شويه ديجاجي معناها اكزاكتومون دونك باغ كونتر هوني تنجم هي شويه تحط باغ اكزومبل الشميزي وسط في الجين ولا في البنطلون à condition que تزيد troisième pièce donc voilà donc je زيدو troisième pièce توا ولا نزيدو troisième pièce تنجم جست حتى ابين تحطها ولا كيما تحب تلبسها كيما تحبي ما خاطر انا قلت باش ندخل هي الشميز فوالا جست نجم ندخل الشميز انت من قدام شويه فوالا ندخلها شويه ونرجعها والا تنجم تخليهم حتى هذه تنجم بار اكزومبل تخليها محلوله هكاك باش تعطي اكثر اكزاكتومون وي اكزاكتومون مروه ترى نشوفوا ايه جو تروف كو لا اون بيان وي دونك اول حاجه سمية تعلمناها والا اي حاجه انت باش ما عادش تستغنى عليه هي البنطلون الفلير اوليو كو هكا لي ليغينغ ولا لي جيغينغ في الوقت الكل اي خاطر كي نلبسوا ليغينغ باش نوليو نحطوا اون فالور الساقين اللي هما ضعاف بارابور البارتي الفوقانيه نتاع البدن اي سورتو نوار هي ديما مروه ديما تقولي نحب ديما نوار ديما نوار ديما نوار دونك il faut éviter نجم تلبس سورتو بار اكزومبل يبدا ان بنطلون معناها تبدا لا كوب دروات ان بنطلون يبدا ريغولار باش ما تحسرش روحك انت في حاجه برك وميم طونك اللي تبدا محلك صحيح ولا ليه نتعداو اللوك اللي بعده يلا
محلاها Ouais. محلاها لامبريمي تيسوي محلاه. Tout à fait, c'est en crêpe تحسه شويه ساتيني. Par contre l'imprimé هوني كان تذكر مروه شفنا ياسر لامبريمي فولار عم ناول مي لي بانتون يتبدلوا هوني تحس اون ديري دي باتش وورك شنو معناها قاعدين نشوفوا في الامبريمي فلورال قاعدين نشوفوا زاد كيف في الفولار ميكسي معناها كي نقولوا باتش وورك اون ديري هكا مقصقصين معناها دي هكا دي بيس تاكو ملصقين على بعضهم سينو كيما قالت مروه لي كولور ça te va. Longueur, زاد قاعدين نشوفوا زاد في الباد دو بوتوناج كيفاش كونتراستي بارابور على السوبور الكل. اي دايوغ هذاك يزيد يعطينا طول معناها البوند نوار يزيد يعطينا طول. طول البدن. اكزاكتومون طول البدن. قاعدين نشوفوا زاد في السانتور ليجيرمون مربوطه على خاطر كان باش نربطوا برشا بلوز او موان باش نزيدوا نظهروا اللي راهو معناها نحنا اون في اوركو ليجيرمون نربطوا السانتور هكيكا بلوز او موان بور كريي كل ليلوزيون اللي احنا ديما نحكيو عليها نتاع هكا فما ليني دو لا تاي اللي هو شويه ماركي البا من اللوطه نشوفوه هكا كيف زاد كيف ابين تحسوا ايفازي سينو انا اونتو جو تروف سي كلين ونتعلم اللوك اللي من بعده من بعد فوالا اوه هذا ما شفتوش زيد وقت اللي اخترته حبينا جوست نبدلوا لها جون قلنا هكا اون كومبينيزون دونك تبدل شويه ال شونج ريت نحنا بكري قلنا اون جينيرال لازمنا نبعدوا شويه كي تبدا عندك لا مورفولوجي اون في نبعدوا على لي سوبور اللي هما ياسر معناها كي سوي لو كور معناها اللي فيهم ياسر الاستان باغ كونتر هوني نشوفوا في ان بونطالون لارج دونك هذاك والكاشكور ياسر يعطي لا مورفو اون في اكزاكتومون حتى هوني جونغ سانتور خاطر نحنا قلنا اون جينيرال سي اون فا ماركي جونغ كيكا معناها تاي il nous faut la troisième pièce وهذاك علاش زدنا اون troisième pièce tout à fait donc نشوفوا هوني وجهك محطوط en valeur longueur زاد كيف نتاع الكومبينيزون ça te va Là, on est bien, je trouve. En fait, juste le support qu'on trouve شوية لمعة البريونس نتاع الماتير مروة c'est en velours côtelé. تحس التوشي نتاعو ديجا يسري ذكرنا شوية بالتوشي انيمالي تحس سي نوبل معناها كي تحسوا إلي دو جونغ اون طونك توشي. اون كيستيون بربي زياد الناس اللي يتفرجوا فينا واللي عندهم لا مورفولوجي اون في يقول قايل ديما لازمنا مثلا كي باش نلبسوا حاجه سيغي ديما اون troisième بيس. اي هو شو احنا نقولوا اون جينيرال بور ريكيليبري لا سيلويت دو بريفيرونس معناها ريت البارتي اللوطانيه معناها ديما نلعبوا فيها كيما نحبوا من الفوق بلوز او ما نحبش نقول احنا محصورين شويه مي من اللوطه سورتو ريت معناها العكس المورفولوجي اون ا اللي تعملوا المورفولوجي اون ا انت تعمل عكسه كومبليتمون ريت من اللوطه معناها لي بوش لاتيرال تو سكي معناها ايفازي جونغ اللي اي حاجه تبدا اكزاكتومون تبدا اي حاجه ليجيرمون ايفازي من اللوطه سي جوست تعاوننا على الاخر باش نعاودوا بور ريكيليبري باردون لا سيلويت اي سا سي باهي نقولهم في سا مورفولوجي en V il faut éviter من الفوق les manches bouffantes les rayures horizontales les épaulettes les supports moulants les couleurs très claires les matières ولا les tissus اللي ياسر فيهم volume. Par contre هوني ريت à propos genre les matières مروه دو بريفيرونس نحنا parmi les conseils اللي لازمنا نلبسوا اكثر حاجات اللي تبدا فلويد معناها لي ماتير يبداو فلويد تو سكي ساتيني تو سكي كريب سورتو الكريب على الاخر يمشي مع المورفولوجي اون في او كونترير من اللوطه ماذا بينا نلبسوا اي حاجه فيها ان شاء الله كابتي شوي ان شاء الله. يلا نمشي تو نختاروا اللوك احنا اللي باش احنا توا كالعاده سميه باغ كونتر باش نقعدوا نحكيو شويه في اللوك فينال. ميرسي بوكو. ما تخافش انت في ايدي امينه. عندي ثقه فيكم. ميرسي. لو شانجمون ماشي ويزيد يكبر وسمية ماشية وتزيد تحلى أكثر وأكثر. صحيح سمية ما عدتش معنا برشا وقت لكن مع هذا اللي حبت عليه الكل قاعدة تحقق فيه. اليوم سمية باش ترجع مع مروة الماي هيلث اند بيوتي سنتر بودي لاب سكرة باش تعمل الكانديدات متاعنا سيلويت سكان جديد بفضل البيلان مورفولوجيك هذا باش نشوفوا قداش ضافت سمية قداش زادت موسكل والقداش وصلت من الأوبجيكتيف اللي حطته مع السبيسياليست في ماي هيلث اند بيوتي سنتر سكرة. Bonjour docteur. Comment ça va Maroua? Ça va très bien. Assieds-toi. Alors docteur قول لنا طرح نحاتهم 7 كيلو ولا في بالي عندها 7 كيلو باش نحيهم. C'est vrai. نحاتهم. Je suis au courant elle a perdu 5 kilos, mais c'est très bien. Hein? La question qui se pose, 5 kilos
غريس شحم ولا موسكل خاطر كاين حد موسكل C'est ça. Ça, c'est excellent. Je suis très contente avec elle parce qu'elle l'a perdu, donc surtout la masse graisse. Et la masse musculaire qui est le muscle, même elle a augmenté. C'est excellente. Et à part ça, il y a autre chose. Donc, le périmètre ombilical, on était à 106. Maintenant, il y a fait 90. Donc, c'est excellent. C'est bien. Ça va? Comment tu te sens? Ça va bien, docteur, ça va. Oh, les vêtements sont bien. Déjà, les vêtements, c'est حس فيها encore... مساعدة. Bravo. Oui, oui, je suis très contente avec ça. Mais elle doit continuer son régime. Bien D'accord? sûr, يلزمنا les 2 kilos اللي قعدوا نحيهم. On a encore 2 kilos, on va les perdre, je suis sûre. Avec- كثير les 2 kilos. Rien, 2 kilos d'ici l'été, donc on va être très bien. أكيد. D'accord? D'accord. Maintenant, on va passer à faire la cavisuction. D'accord. Et je n'ai le contrôle في le cabinet. Donc نكملوا الكافيسكسيون نجيوك للكابيني. C'est ça. D'accord. Ok, à tout de suite. Aïcha, à tout de suite. Merci. Allez, merci. قبل لا كافيسكسيون باش تعمل سمية سيانس متاع كريو ليبوليز بالاباري اير كريو اللي نلقاوه اكسكلوزيفمون في ريزو لي سونتر ماي هيلث اند بيوتي بودي لاب. التكنيك هذه تكسر الشحم كيف يبدا لوكاليزي في بلاصه في البدن وما يتنحاش بالريجيم والسبور. في سيانس واحده بالكريو ليبوليز من غير حتى ريسك نجموا نقصوا بين 5 ل 8 سنتي. مريم اليوم سمية باش تبدا اول سيانس نتاعها نتاع كافيسكسيون. الكافيسكسيون شنو تعمل اكزاكتومون؟ Le cavisuction permet de détruire les amas graisseux localisés. Par exemple, كيما سمية معناها عندها graisse localisée في الventre. Donc احنا باش نكسروه. وفي نفس الوقت زاد elle augmente l'élasticité de la peau. وتنقص من السيلوليت. باهي برشا دونك باش نضعفوا او ميم طون يوغا با ان ريلاشمون كوتاني هكا ولا باهي قداش لازمنا من سيانس؟ À partir من 5e séance هكا باش نلقاو ريزولتا باهي نص ساعه ونرجع لك سمية. اتوت. والكافيسكسيون هي اكسكلوزيفيتي ما نلقاوها كان في لي سونتر ماي هيلث اند بيوتي بودي لاب وهي تكنيك متطوره برشا في عالم لاماسيسمون. ودوب ما تكمل سمية سا سيانس باش تمشي مع مروة الكابيني دكتور مولينا باش نعملوا كونترول. دونك دكتور شنو باش نعملوا سورتو كو هي نقصت 5 كيلو وذور اللي كاين يظهر على وجهها شويه الغلاشمون. Oui, oui, oui. On va procéder à faire les fils tenseurs PDO, Inch'Allah, juste pour corriger à peine la rupture de l'ovale. Sinon, comment ça va? Très bien, docteur. Je suis très contente, satisfaite على الآخر. Surtout ارتحنا من les taches brunes. Alhamdoulilah. Le nez aussi, les rides. Excellente, oui. Les cernes, donc... Les cernes, voilà. Très bien, Alhamdoulilah. Donc, on va passer à faire les fils tenseurs, d'accord? وقتاش؟ Tout de suite, tout de suite. ما تستحقش انستيزي دكتور؟ Normalement, non, parce que ce sont des fils PDO. Donc, vite, vite. واش باش يوجعوها؟ Non, non, non. D'accord? D'accord. Allez, on y va? لي فيل تونسور اللي باش تعملهم دكتورة مولينا سمية ريزوربابل تكنيك تصلح مشاكل الغلاشمون والترهل نتاع الجلدة اللي نجم يصير يا بالعمر يا بعد ما نقصوا في الميزان كيف سمية. التكنيك هذه تعمل اكتيفاسيون للكولاجين وينجموا يقعدوا لي فيل تونسور حتى العامين. بيهم نجموا نصلحوا لوفال نتاع الوجه ونكبسوه، نصلحوا الرقبة ونطلعوا بيهم زادا لي بومات. وهذا لو ماسك ليد من آخر لي تكنولوجي وهو عبارة على لوميير ناتوريل تعمل فوتو مودولاسيون. لو ماسك ليد انتياج انتي ريد وينقص من لي ريسك نتاع الغلاشمون كوتاني والفييسمون.